Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la gestion de la maintenance. Alors, on va commencer par le plan. Donc, on va voir, première chose, c'est l'approche de la maintenance. Deuxième chose, c'est les types de maintenance. Troisième chose, ou bien troisième point, c'est les niveaux de maintenance. Et dernièrement, on va voir les exemples d'application. Alors, on va commencer par l'approche de la maintenance. Donc, l'approche de la maintenance, on va commencer par les définitions. Donc, la définition de maintenance. Comme vous le savez, la maintenance, c'est l'ensemble des actions permettant de maintenir ou de rétablir un bien dans un état spécifique ou en mesure d'assurer un service déterminé, d'après le système AFNOR. Donc, d'après la définition AFNOR, la maintenance, c'est l'ensemble des actions, c'est-à-dire l'ensemble des actions, soit actions techniques ou bien actions administratives, qui permettant, c'est-à-dire le but des actions, c'est de maintenir ou de rétablir un bien, c'est-à-dire l'ensemble des actions ولا دوك مجموعه ديال الاجراءات او المجموعه ديال لي زاكتيفيتي اللي كندير في لا مانتونونس. الهدف منها هو انني ندير لا مانتونيغ او دو ريتابليغ، سيتادير انني نحافظ على هذاك لو بيان اللي هو ليكيبمون، نحافظ على هذيك الفونكسيون ديالو باغ اكزومبل، او لا كندير الاستعاده ديالو، انه لقيت المشكل فاش وقع عندي المشكل كندير ريتابليغ، سيتادير الاستعاده ديال هذاك لو بيان. هنا بيان سور لو بيان هو l'équipement. Bien sûr, dans un état spécifique, en mesure d'assurer un service déterminé. C'est-à-dire, d'après la définition, je voudrais نقول من هذه la maintenance. المانتونس هي مجموعة ديال الإجراءات أو ديال les activités اللي كندير الهدف منها أنني نحافظ على هذاك لو بيان من ناحية ديال الفونكسيونمون، أو ندير الاستعادة ديالو أو دو ريتابليغ إلا كان في حالة ديال العطل. بيان سور هاد لو بيان كيكون في واحد الإيطا ديال الفونكسيونمون اللي خاصني نعرف هو انني ملي كندير واحد لانترفونسيون خاصني ندير واحد لانترفونسيون دين مانيير اللي هي افيكاس، سيتادير خاصني ندير لا مانتونونس او لا الغيتابليغ ديال هاد لو بيان ونحافظ على الفونكسيون اللي ديجا كانت. باغ اكزومبل الا درت واحد لانترفونسيون على واحد لا بومب، سيتادير ملي نسالي هاد لانترفونسيون على لا بومب خاصني نبقى دونك نلقى نفس الفونكسيون، مثلا داك الديبي ديال 30 طون خاصني نحافظ على 30 طون. سينون الا درت لانترفونسيون على واحد ليكيبمون وبغيت ندير لي سي ديالي وندير ان ديماراج، لقيت مثلا ديغراداسيون ديال الفونكسيونمون، دونك هذه ماشي مانتونونس. فوالا. Donc en général, la maintenance, ce sont des actions permettant de maintenir, c'est-à-dire الحفاظ، ou de rétablir, c'est-à-dire أنني نستعد هاد الحالة اللي كانت من قبل في هذا le bien. Bien sûr, le bien c'est l'équipement dans un état spécifique ou en mesure d'assurer un service déterminé. Voilà la définition. Deuxième définition, selon Larousse, c'est l'ensemble de tout ce qui est permettant de maintenir ou de rétablir un système en état de fonctionnement. Alors, tout ce qui permet de maintenir ou de rétablir un système, c'est la maintenance. Donc, أي حاجة كتهدف أنني نحافظ على ليكيبمون ديالي، أو أنني كتهدف على أنني نساعد الفونكسيونمون اللي كان قبل ديال هذاك ليكيبمون، هذه هي لا مينتونونس. Voilà, ça c'est la définition de maintenance. Donc là aussi, on a l'approche de la maintenance, c'est-à-dire une petite comparaison entre l'homme et la machine. Donc là, on va faire une petite comparaison pratique entre la santé humaine et la santé machine. علاش كندير واحد لا كومباريزون ما بين لا سانتي ديال l'homme مع la santé ديال la machine. Donc afin de pénétrer plus avant de la domaine de maintenance, on va faire la comparaison pratique entre la santé humaine et la santé machine. باش انني نتعمق ونفهم الدومين ديال المانتونونس مزيان، غادي ندير واحد كومباريزون ما بين لا سانتي homme et la santé machine. فوالا عندي هنا واحد انالوجيك اللي كيقارن ليا ما بين هاد l'homme et la machine. Donc toujours l'homme كيبدا عندي la naissance, longévité, bonne santé et la mort. واحد l'organigramme اولا واحد الكرونوغرام ديال لا سونتي ديال هاد لوم. دونك توجور كيبدا عندي بلا نيسونس اللي يلاه كيزداد عندي،
واحد البيرسون دونك بقى هاد لونيفيتي سيتادير انه ديك المده ديال العمر ديالو بيان سور خلال هاد المده ديال العمر ديالو كتكون عنده لا بون سونتي ومن بعد كيوقع الديغراداسيون ديالو وبالتالي كيموت هاد لون هذا هي المور دونك كيبدا من النيسانس وكيسالي في لو مور دونك ما بين هاد لا نيسانس وهاد العمر كاينه لونيفيتي اللي هي طول العمر كاينه لا بون سونتي دونك خلال هاد المرحله شنو كنشوفوا حنا نورمالمون ابتداء من لا نيسانس حتى لو مور كنشوفوا لا كونيسونس د لوم اول حاجه كنبداو بالكونيسونس ديال لوم كنعرفوا هذا لوم كنكتشفوه فيه بزاف د الحوايج دونك لي كومبورطمون ديالو بزاف د الحوايج كنشوفوهم دونك بيان سور كنشوفوا لي كونيسونس دي مالادي النوعيه ديال الامراض اللي عنده دونك واش مناش كيعاني دونك هنا ملي كنعرفوا هاد لوم كنعرفوا لا كونيسونس او بيان كنديروا لي كونيسونس دي مالادي بيان سور في هاد لونيفيتي كتكون في هاد لونيفيتي كيكون عنده بزاف ديال لي مالادي على حساب الشخص دونك ملي كنعرفوا هنا لي كونيسونس دي مالادي سيتادير كنديروا ان كارني دو سونتي دونك كيكون عنده واحد دوسي هيستوريك اللي كيكون عباره عن واحد الكارني دو سونتي اللي كنشوفوا فيه مثلا كارني دو سونتي اللي كيكون فيه مثلا باغ اكزومبل الدوسي ميديكال ديالو دونك ابارتير هاد الدوسي ميديكال كنديروا ليه دياغنوستيك سيتادير حنا كنشخصوا هاد الانسان هذا اللي عنده امراض دونك كنديروا ليه دياغنوستيك تشخيص من بعد الدياغنوستيك كيكون واحد لا فيزيت نورمالمون فيزيت للميديان وكيكون عندي ليكزامان فوالا في هاد لا بون سونتي كيكون عنده ان دياغنوستيك وليكزامان ولا فيزيت اللي كنديرو مثلا عند لو ميديان فوالا الهدف من هاد الدياغنوستيك وليكزامان ولا فيزيت كنديرو دي كونيسونس دي تريتمون كوراتيف سيتادير انه عنده مشكل مرض دونك كنديرو ليه دياغنوستيك انطلاقا من هاد لو دوسي ميديكال ديالو وانطلاقا من لا فيزيت كنديرو الاكزامان باش اننا نعرفوا شنو غادي نعطيوه كميديكامون ولا كتريتمون سيتادير كندوزو ليطاب ديال لي كونيسونس دي تريتمون كوراتيف باش اننا نعالجوا هاد البيرسون بيان سور من بعد كتكون لوبيراسيون دونك خلال هاد لا بون سونتي ملي كنديرو هاد لي كونيسونس دي تريتمون كوراتيف اننا كنبحثوا كيفاش نعالجوا هاد لوم هذا بيان سور الايطاب فينال هو الموت دونك واحد الوقيته كيديغرادا عنده النيفو ديال السونتي ديالو وبالتالي كيوقع عليه اخر ايطاب اللي هو الموت بيان سور نفس الحاجه غنديرو في لا ماشين دونك لو بروميير شوز باش كتبدا لا ماشين عندي هو لا ميز اون سيرفيس كتبعها ديورابيليتي لا فيابيليتي اي لو غوبي سيتادير لا ميز اون سيرفيس باش كناخذ واحد لا ماشين جديده دونك ابري لانستالاسيون اون فا فير لا ميز اون سيرفيس سيتادير لو ديماراج او بيان لو بروميير ديماراج دونك هنا في هاد الايطاب شنو كنعرفوا دونك كنديروا لي كونيسونس تكنولوجيك يلاه كنكتشفوا هاد لا ماشين من الناحيه ديال لا تكنولوجيك ديالها بيان سور كنشوفوا حتى لي كونيسونس ديال لي مود دو ديفايانس دونك في هاد لا ميز اون سيرفيس كنشوفوا كاع لي زانكونفينيون لي زافونتاج ديال لا ماشين كومون سا سترا هاد لو ديماراج دونك شنو هما لي ميزور سيكوريتي دونك بزاف د الحوايج دونك ملي كيدوز هاد الميز اون سيرفيس كتبعها لا ديورابيليتي سي اون بروبريتي دو ريزيستانس يعني شحال كتقاوم عندي هاد لا ماشين دونك الا بغيت ندير ليها التراديكسيون اون عرب ديورابيليتي سيتادير المتانه واش هاد لا ماشين متينه ولا ما متينه نورمالمون دونك هذه واحد الخاصيه ديال لا ريزيستانس يعني خاصيه ديال المقاومه ديال هاد لا ماشين دونك او كور ديال هاد لا ديورابيليتي كنشوفوا لي مود دي ديفايونس يعني كاع شنو هما الاشكال اللي ممكن يكون عندي فيهم هاد لا ديفايونس لي فور ديال لي ديفايونس المشاكل اللي كيكونوا عندي دونك هنا كنشوفوا هاد لي مود دو ديفايونس بيان سور ليستوريك ديال لا ماشين دونك كنشوفوا لي دوسي د ماشين سوا دوسي تكنيك سوا دوسي هيستوريك عندي بزاف ديال لي دوسي دونك وهنا كتبعها الايطاب دو فيابيليتي لا فيابيليتي الا جينا نديرو ليها لا ديفينيسيون ديالها لا فيابيليتي نورمالمون دونك هي c'est l'aptitude ou la probabilité qu'un bien d'une entité accomplir une fonction requise sous des conditions données, des installations de temps données. Donc la fiabilité, c'est l'aptitude ou la probabilité qu'un bien d'une entité à accomplir une fonction requise sous des conditions données. Bien sûr, dans un intervalle de temps donné. C'est-à-dire que la fiabilité, c'est le pourcentage de chance d'un équipement fonctionner sans pas pendant un temps. C'est-à-dire
كنقلبوا على البورسونتاج اللي هاد لا ماشين كتخدم ليا بلا ما يكون عندها ان بروبليم خلال واحد لو طون اللي كيكون معطينا من الكونستركتور. سيتادير ملي كيقول لك هاد لا غارونتي هاد لا ماشين غتخدم 3 زون بلا ما يكون فيها بروبليم، سيتادير خاصها تحترم ليا هاد 3 زون تخدم بلا ما يوقع فيها بروبليم. وهذه هي لا فيابيليتي، سيتادير هي الاحتمال ان هذاك لونتيتي ولا هذاك ليكيبمون يكمل ليا الفونكسيون ديالو بيان سيغ تحت واحد لي كونديسيون اللي كيعطيهم ليا الكونستركتور دون ان انترفال. ملي كنقول لك باغ اكزومبل هاد الفيكولا ممكن تخدم 5 ans بلا ما يوقع فيها البان، ولكن ندير شونجمون ديال الويل وندير تيب دو غازوال وندير كيعطيون دي كونديسيون، سيتادير غادي تخدم هاد 5 ans ما يكونش فيها البان. وهذه هي لا فيابيليتي. دونك خلال هاد لا فيابيليتي نورمالمون كيكون عندي حتى هنا كندير لانسبكسيون، كندير ليكسبيرتيساج وبيان سور كندير دياغنوستيك et on va voir les connaissances des actions curatives. لأنهم ملي تسالي هاد لا فيابيليتي انطلاقا من داك الدياغنوستيك وداك لانسبكسيون اللي كندير، دونك كنجمع دي كونيسونس سكون ابيل دي كونيسونس دي اكسيون كوراتيف، لانني غندير واحد لاكسيون كوراتيف بور مانتونير هاد لي ماشين هادي بحال ديباناج، ريباراسيون، رينوفاسيون. يعني ملي تسالي لا فيابيليتي ديال لا ماشين غيبداو يوقعوا ليا مشاكل، غيبداو الديغراداسيون ديال الفونكسيونمون، وهنا غادي نبدا نفكر باش ندير لي زاكسيون كوراتيف. لانه الا سالت لا فيابيليتي راه نورمالمون غادي الايطاب ديال الروبي سيتادير لا كاس سيتادير الديغراداسيون ديال الفونكسيونمون. وانا هنا في هاد لا فيابيليتي ملي كتسالي كنبدا ندير انطلاقا من الدياغنوستيك ديالي والانسبكسيون بيان هنا كنحاول نجمع معلومات، سيتادير غتكون كندوز الايطاب ديال لا كونيسونس دي زاكسيون كوراتيف. لان هنا غادي نبدا نحط واحد لو بلان واحد لا استراتيجي بور ديباني ou réparer ou bien rénover, c'est-à-dire la rénovation ou bien les changements des éléments pour maintenir ou rétablir la machine. Bien sûr que l'autre étape اللي هي الريبوت، c'est-à-dire انها كتبقى هاد لا ماشين ما صلحاش عندي. دونك فوالا هاد لا نيسونس اون ايفيتي لو بون سونتي لو مور والكونيسونس ديال لوم والكونيسونس ديال لي مالادي والكارني دو سونتي دوسي ميديكال دياغنوستيك الاكزامان فيزيت باش نوصل للكونيسونس دي تريتمون كوراتيف اللي غادي نعطيه شنو هي يشرب هاد البيرسون باش يبرا عندي. دونك كيديرها لو ميدسان. وفي لا بارتي ديال لا ماشين ميزون سيرفيس لا ديورابيليتي لا فيابيليتي الريفي سيتادير لي كونيسونس تكنولوجيك لي كونيسونس دي مود دو ديفايونس l'historique, dossier des machines, diagnostic, l'inspection pour نوصل الهدف اللي هو الكونيسونس دي زاكسيون كوراتيف سي لو ديباناج ريباراسيون رينوفاسيون ايشانج. دونك اللي كيدير ليا هاد لا بارتي سي لا مانتونونس اندستريال. دونك فوالا وعلاش انا نورمالمون كندير هاد الكومباريزون ولا هاد انالوجيك. دونك هاد الانالوجيك donc كندير هاد الكومباريزون او لا الكومباريزون براتيك entre la santé homme et la santé machine pour pénétrer plus avant dans le domaine de la maintenance. يعني باش نتغلغل ونتوغل في هاد لا مانتونونس ونفهمها. دونك درت هاد لا كومباريزون وبيان سور هاد الانالوجيك ولا هاد لاكس ولا هاد لا كومباريزون براتيك ما بين لا سانتي اوم لا سانتي ماشين كتدفعني انني نستنتج حاجه وحده اللي هي لا ديفينيسيون en général les غنقولوها دابا. donc la maintenance c'est la médecine des machines. donc هاد لا كومباريزون الهدف منها شنو استنتجت منها هو خرجت بواحد التعريف ديال لا مانتونونس. نورمالمون لا مانتونونس سي لا ميديسين دي ماشين. donc voilà هادي une petite comparaison entre la santé homme et la santé machine pour bien pénétrer في الدومين ديال لا مانتونونس. Donc voilà, on a autre chose, les باقي في l'approche de la maintenance, c'est la fonction maintenance. Donc la fonction maintenance, on a trois des fonctions de maintenance, c'est satisfaire la direction, satisfaire la production et satisfaire la maintenance. Donc bien sûr, on a la fonction de maintenance, c'est l'une des trois fonctions techniques. C'est-à-dire il y a trois des fonctions techniques de l'industrie. Bien sûr que quand on dit la production, on dit la maintenance. Mais quand on dit la maintenance, c'est la maintenance d'une parc, la production d'AINA, et voilà la satisfaire la direction, c'est-à-dire l'étude au niveau des produits. Alors, la fonction de maintenance
tendent à se démarquer de la production, c'est-à-dire tendent à se démarquer de la production. Donc il est dit la fonction de satisfaire la production, c'est-à-dire l'إرضاء ديال la production l'intérêt. Donc la fonction de maintenance tend à se démarquer de la production, c'est-à-dire le budget propre, l'autonomie de gestion. Donc faites la fonction de satisfaire la production. Il faut savoir que la production reste l'objectif évident et prioritaire de l'entreprise, c'est-à-dire la production كتبقى هو الهدف الأسمى وهو الأولوية اللي كنعطوه الأولوية ديال l'entreprise. Donc la maintenance demeure une aide à la production, c'est-à-dire الهدف ديال هاد la maintenance ou l'objectif principal c'est satisfaire la production. On dit la production mais الأولوية c'est le prioritaire de l'entreprise, c'est la production. Donc la maintenance c'est un support de production. Il demeure une aide à la production. C'est-à-dire la maintenance est une fonction intégrée à la vie de l'entreprise. Et le technicien de maintenance est un homme de contact. La maintenance. Donc la relation entre la maintenance, c'est la direction, la production, la maintenance. C'est-à-dire le technicien de maintenance, la partie, c'est un homme de contact. C'est-à-dire qu'il a des contacts avec la direction, avec la production et avec la maintenance aussi. Donc il a une grande relation entre la maintenance, le service de maintenance et le service de production. Donc ديما المينتونس كنلقاوها هي السيبور ديال لا برودكسيون. دونك الهدف ديالها هو الارضاء ديال هاد لا برودكسيون. C'est-à-dire l'objectif de maintenance, on va vers une maintenance qui est zéro défaut, c'est-à-dire l'augmentation de l'autodisponibilité de la machine. La machine est disponible 100%. وإلا وصلت لهذا النيفو ديال أن لا ماشين est disponible 100%, c'est-à-dire غادي نوصل لواحد الريزلتا هي l'augmentation ولا l'augmentation ديال la productivité ou ديال la production. Bien sûr, donc toujours le technicien de maintenance s'assure que l'équipement en permanence en état de marche. Et maintenant le technicien dit mais كيكون عندي أنه كيمشي assurer لينا يضمن لينا هاد لا ماشين ولا هاد l'équipement ديما خدام en permanence. C'est-à-dire le technicien de maintenance il s'assure que l'équipement en permanence en état de marche. C'est-à-dire qu'il garantit le bon fonctionnement ou le bon déroulement de la production. Voilà, donc هنا إلا بغينا نتعمقوا في les fonctions de maintenance, normalement comme vous le savez, les fonctions de maintenance ont trois fonctions. Donc il y a une fonction méthode, fonction ordonnancement et fonction de réalisation. Donc il est dit que la fonction de méthode c'est le rôle de l'étude et préparation, c'est-à-dire la fonction de méthode هذا هو الهدف منها هو الدراسة والبريباراسيون. سي لو رول ديتود اي بريباراسيون. دونك شنو كيكون في هاد الفونكسيون دو ميثود؟ كيكون لا جيستيون ديال الدوكيمون، كيكون لي تكنيك، لي دوسي دو ماشين، لي ستوريك، كندير لاناليز دي كومبورتمون دو ماتيريال، سيتادير كندير التحليل ديال التصرفات او لي كومبورتمون ديال داك الماتيريال، كيفاش كيديماري، كيفاش شنو نوعية المشاكل، بزاف د الحوايج. دونك سي لاناليز دي كومبورتمون دو ماتيريال. Donc, préparation des interventions. Donc, l'intervention, il faut, pour réaliser une intervention, il faut préparer, il faut planifier, c'est-à-dire préparation des interventions. Et bien sûr, dernier point, c'est suivi et analyse des interventions. Donc, après préparation des interventions, la réalisation, et bien sûr le suivi et analyse des interventions. Donc l'objectif, le suivi et analyse des interventions pour planifier un autre plan, ou bien c'est ça la stratégie de maintenance, toujours planifier ou bien actualiser les plans pour améliorer la maintenance et bien sûr pour augmenter ou la satisfaire la production et bien sûr satisfaire la maintenance. Donc il est dans la gestion des documents, l'analyse des comportements, la préparation des interventions, l'analyse des interventions, c'est-à-dire l'objectif de dire des interventions efficaces
وإلا كانت عندي واحد l'intervention efficace راه bien sûr كتكون la satisfaction de la maintenance et bien sûr la satisfaction de production. Voilà, deuxième fonction, c'est fonction d'ordonnancement. Deuxième fonction, c'est la fonction d'ordonnancement, c'est le rôle de coordination. La coordination entre les trois éléments, la direction, la production et la maintenance. Voilà, la fonction de l'ordonnancement, on les voit le rôle de la coordination, c'est la communication. Voilà, la communication entre la maintenance et la production, ce qu'on appelle communication avec la production et le magasin, c'est-à-dire toujours la maintenance en communication avec la production, avec le magasin, avec la direction. Voilà, deuxième point, les fonctions d'ordonnancement, c'est déclencher les interventions. Toujours, il faut déclencher les interventions, soit préventives, soit correctives. Et bien sûr, les interventions planifiables, le plan. Donc, troisième point, c'est répartir le personnel en fonction des tâches. On fait les tâches à la personnel. Et bien sûr, il y a la suite de l'avancement des travaux. Il y a la communication, la production, la direction, le magasin qui a le déclenchement des interventions préventives. Bien sûr, qui sont planifiables. Donc, il y a l'étape de répartir le personnel en fonction des tâches. Selon les tâches les عاطيه. وكيجيني اخر حاجه هو السويت او السويفي ديال لافونسمون واش حنا غاديين مزيان في لافونسمون دي طرافو او لا. دونك كتبقى عندي اخر فونكسيون سي لا فونكسيون دو رياليزاسيون. دونك هنا ملي كندير الميثود وكندير لودونسمون كتجي اخر ايتاب اللي هي لا رياليزاسيون سيتادير فونكسيون دو رياليزاسيون سي لو رول دانترفونسيون. هنا كندير لي زانترفونسيون ديالي بيان سور هادشي اللي قلت كلشي il satisfait la production, il satisfait la maintenance. وإلا كانت هاد لا مانتونونس ساتيسفي لا برودكسيون او نيفو انني طلعت لا برودكسيون طلعت الشيفر دافير بيان سور غيكون واحد لا ساتيسفاكسيون ديال لا ديريكسيون. دونك الا مشيت درت واحد البون انترفونسيون درت البلانيفيكاسيون درت بزاف د الحوايج اللي دويت عليهم بوغ organiser هاد لا مانتونونس بيان سور كنربح شي حوايج اللي هو لو طون لا جيستيون دو مانتونونس كنديميني لي شارج كنديميني لو كود مانتونونس. فوالا راه هادي بحد ذاتها ساتيسفاكسيون ديال المانتونونس ديال لا ديريكسيون.